السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا النهاردة كاسة شيفورليه. صاحبه بيشتكي ان الفلاشة مش شغال عليه. هنبدأ نجرب الكاسة مع بعض. نبدأ ندخل على زرار الباور كده الكاسة تشتغل معانا. اليو اس بي مش شغال. هنفك الكاسة مع بعض ونغير له سوكت يو اس بي ونكشف. قبل ما نفك السوكت القديم لازم نكشف على الكاسة. هنبدأ الأول نفك الكاسة مع بعض. دي وحدة السي دي روم، هنرفعها. ادي هنا عندنا احنا رفعنا وحدة السي دي روم عشان خاطر نخلي بالنا من مكان السوكت ده. هنبدأ نرفع البانل، نفك مسمارين بتوع الجنب. ادي مسمار في المنطقة في الجنب التاني. نخلي بالنا دايما من السوكت ده. كده احنا فصلنا جسم الكاسيت عن مكان سوكت اليو اس بي. هنبدأ ندخل تحت الميكروسكوب ونشيك على الرجول بتاعتنا. سليم سليم سليم. كويس. عندنا رجل الارض سايبه، رجل الخمسة فولت، رجل الكهرباء سايبه هنا زي ما احنا شايفين على الميكروسكوب. هنلحم له الرجل بتاعت الخمسة فولت ونعمل عملية فحص ونوصل ونجرب. مع ان شكل السوكت يعني مش عاطفي، انا هغير السوكت كامل. السوكت نفسه مش شوه من هنا. هات يا عمرو تحت الميكروسكوب. ادي شكل السوكت، شايفين؟ هو هيشتغل لو حطيت فيه فلاش، هيشتغل طبيعي مفيش مشكله، بس بالمره طالما احنا كده فكينا نغير له السوكت بالمره. هنبدا نشغل الهوت بتاعنا. انا فكيته مش عشان اغير السوكت، انا فكرت في مشكله في الخمسة فولت، لان دايما بيحصل شورت بسبب سوكت الفلاشه. الخمسة فولت بتلمس مع الارضي فبتعمل شورت معانا في البورد. بس بما ان العطله طلع بسيطه وانا هغيره بالمره. ده السوكت القديم. هنبدأ ندخل على الميكروسكوب ونلحم رجول السوكت الجديد زي ما احنا شايفين. المنطقة ديت اهي شايفينها، بسبب انه كان بيخلخل في الفلاشة ففصل الرجل دي وأدى ان رجل الخمسة فولت كمان تفصل معاه.
هنبدأ نجدد الجزدير بتاعنا بالمنظر ده كده. تمام. والمنطقة اللي هنا دي هنعمل لها عملية خربشة، نحاول نظهر تراكات الأرضي. يعني المنطقة هنا نحاول نظهر تراكات الأرضي عشان نلحم جنب الفراشة كويس. تمام. هنجيب سوكت فلاشة تاني. وهنديله الجزير بتاعه. نحاول ندخل السوكت بتاعنا الجديد. خليك هنا اهو. هنا السوكت مش عايز يركب معايا في مكانه مظبوط، هنضطر نفك الوش. هنفك الفريم ده عشان نركب السوكت في مكانه تمام. ادي المفك. بالمسمار هنا. هنبدأ نرفع. تمام. شغلنا النقطة بتاعتنا. خليكم معانا. نبدأ يلا. هنبدأ نعمل عملية التثبيت معانا. المكوى جابت آخر. تمام. نبدأ نثبت الجناب السوكت كويس المنظر ده. ادي الجنب التاني. نحاول نديله.
ندخل على جلد شويش. خليك معايا يا عم، خليك معايا هنا. صور يا عم، ركز التصوير هنا يا عم. نلحم الرجيل بتاعتنا. تمام تمام. احنا كده ثبتنا الفلاشة بتاعتنا كويس. هنبدأ نعمل عملية تيست. هنوصل هنا كده. هنوصل باور. الصور اللي هنا يا عم انت. نبدأ نوصل الفلاشة بتاعتنا. الفلاشة اشتغلت معانا تمام كده، الحمد لله اشتغل معانا تمام التمام. فيديو بسيط، اتمنى ان يكون مفيد. ما تنسوش لايك واشتراك وتعليق. هنبدأ انا نربط الكاسيت بقى مع نفسي عشان ما نضيعش وقتكم. مع السلامة.